ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ معاكم ميسون من قناة سموز لوك. النهاردة نتكلم على كريم اسمه ريجن كريم. تابعوا معايا الفيديو للاخر، بس الاول اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس واعملوا لايك وشير، ويلا بينا نبدأ. هنتكلم على ريجن كريم. الكريم ده نستخدمه امتى؟ الكريم ده لو عندنا مشاكل في مثلا جلدي جاف جدا، ودي مشكلتي الاساسيه طبعا طول الوقت. ولو عندي استرتش مارك، الاسترتش مارك اللي هي علامات التمدد اللي بتكون موجوده في الجلد اللي هي بتبقى الخطوط البيضاء. ليها سببين: يا اما لو انا مثلا تخينه قوي وخسيت مره واحده، خلاص بتظهر العلامات دي زي كرمشه كده في الجلد، بتبقى فيها خطوط بيضه كده بتبقى ظاهره، بيبقى شكلها مش حلو خالص. يا اما بتبقى الواحده بعد الحمل بقى والولاده والكلام ده، لو مفيش فقدتي كل عناصر الترطيب، برضو المشكله الاساسيه دي بتظهر. الكريم ده انا قلت اجربه خلاص، لان انا كنت بعاني من الاساسي من المشكله الفظيعه دي بصراحه، وبتبقى عامله زي تشويه كده في الجسم ومبتبقاش لطيفه خالص. انا هقول لكم على تجربتي، بس خليكم متابعين معايا الفيديو للاخر. هقول لكم ان كان الكريم ده فعلا عمل معايا نتيجه ولا لا. بس تعالوا نتعرف مع بعض على الكريم ده الاول. الكريم ده اول حاجه مكوناته بيتكون من فيتامين اي كمضاد للاكسده. خلاص. جوه الكريم ده يا بنات على فكره في بامفلت هتبقى موجوده فيها كل حاجه عن الكريم ده. تمام. هنتكلم شويه عن المكونات بتاعته. هو فيتامين اي كمضاد للاكسده زي ما قلت لكم، وفي زيت لافندر وزيت روزماري، ودول حاجات اساسيه في الكريم. خلاص. امتى الواحده وهي حامل بتستخدم ريجن كريم؟ هتستخدميه من الشهر الرابع، خلاص، يعني من التلت التاني من الحمل. هتعدي اول 3 شهور وتبتدي تستخدمي ده من الشهر الرابع. ليه؟ علشان تخلي يبقى زي وقايه ليكي، بحيث ان هو ما يطلع لكيش الستريتش مارك دي بعد الولاده. هتستخدميه ازاي؟ حركات دائريه، تفضلي تدهني الكريم حركات دائريه لغايه هو سريع الامتصاص جدا على فكره، ما بيديش ملمس دهني ولا اي حاجه. هتستخدميه حركات دائريه لغايه ما يمتص من الجلد، وهتفضلي تستخدميه لمده شهرين او 3 شهور على الاقل، ومرتين في اليوم، يعني مره الصبح ومره بالليل. امتى ما نستخدمش الكريم ده وما نحطوش على ايه؟ لو عندك جرح مفتوح او عندك حاجه، او حتى الجرح عامل قشره او حاجه، لغايه ما يعدي على الجرح بتاعك شهرين بالظبط ابتدي استخدمي الريجن كريم. خلاص. في حاجه تانية ممكن نستخدم فيها الكريم ده، زي ايه؟ زي لو مثلا انا عندي شويه تجاعيد او خطوط رفيعه او ترهل في الجلد، ده من الحاجات برضو اللي بتدي افكت برضو. خلاص. الكريم ده الافكت في الحاجات دي بيبقى كويس جدا. لو جسمك جاف جدا او بشرتك جافه قوي،